بقولك ايه، احنا لازم نتكلم. انا بجد تعبت. انت فاكر اني حتة عضلة ما بكتفهمش؟ انا الريس بتاع جسمك كله، بس انت بتهد فيا كل يوم وما بترحمنيش. اولا السهر وصداع الشاشات. عارف الساعة كام دلوقتي؟ 3 الصبح وانت لسه ماسك الموبايل ده وقاعد تقلب فيه. الشعاع اللي طالع من الشاشة ده داخل في عيني كأنه نار، بيضحك عليا ويخليني افتكر اننا لسه بالنهار. بسببه هرمون النوم الميلاتونين بيخاف يطلع، وانا بفضل منخور وتعبان بدل ما ارتاح واجدد خلاياي. ثانيا النوم المقلوب. بتنام الفجر وتصحى الظهر، انت كده قلبت كياني. ربنا خلق الليل للسكن والراحة والشمس عشان النشاط. لما بتقلب نومك بتخليني مشتت، لا عارف اركز ولا عارف اخزن المعلومات، وببقى طول اليوم عامل زي الجهاز اللي مهنج. ثالثا القهوة والمواعيد الغلط. وبعدين معاك في القهوة دي تشربها الساعة التانية 10 بالليل عشان تسهر اكتر؟ حرام عليك، انت بتخلي ضربات قلبي تزيد وبتمنعني من اعمق مراحل النوم اللي بحتاجها عشان انظف نفسي من السموم اللي اتجمعت طول اليوم. رابعا التفكير والضغط. انت بتخليني اسهر افكر في حاجات فاتت وحاجات لسه ما جاتش، وبتحملني فوق طاقتي. انا محتاج افصل، محتاج ضلمة، محتاج هدوء. نصيحتي ليك، لو عايزني اخدمك صح واخليك ذكي ومركز ومبسوط، ارحمني. سيب الموبايل قبل نومك بساعة، اطفي النور ونام بدري. صدقني لما انا ارتاح انت كمان هترتاح، والدنيا كلها هتفتح في وشك. وإذا كان اللي بتعملوا فيا كوم، اللي بتعملوه في عقول الأطفال الصغيرين ده كوم تاني خالص. دي كارثة حقيقية، سرقة براءة عقولهم. الطفل الصغير ده مخه لسه عجينة، لسه بيتبني، وانتوا بتمسكوه الموبايل والتابلت بالساعات عشان تخلصوا من دوشته. انتوا مش متخيلين الصور السريعة والألوان الفاقعة دي بتعمل ايه في مخهم. دي بتدمر عندهم مهارة التركيز، بتخليهم مش عارفين يقعدوا هاديين دقيقة واحدة، وعايزين إثارة طول الوقت زي اللي بيشوفوها في الشاشة. ثانياً السهر والنمو. لما بتسيبوا الطفل سهران معاكم لنص الليل قدام التلفزيون أو الموبايل، انتوا حرفياً بتوقفوا نموه. هرمون النمو ما بيشتغلش صح إلا والطفل نايم في ضلمة وبالليل بدري. انتوا بتظلموهم في صحتهم وفي طولهم وفي ذكائهم عشان بس سهرة ملهاش لازمة. ثالثا العزلة والشعاع الأزرق. الشعاع الأزرق اللي طالع من الشاشة ده بياكل في عصب عينيهم الضعيف، وبيخلي مخهم في حالة تأهب دائمة. الطفل اللي بيقضي ليلة قدام شاشة مخه بيفقد القدرة على إنه يتخيل أو يبدع، بيبقى مجرد مستقبل سلبي. وده اللي بيطلع أجيال عندها توحد اجتماعي ومش عارفين يتكلموا مع الناس. رابعا العصبية المفرطة. شفت ابنك لما تسحب منه الموبايل بيبقى عصبي ازاي وبيصرخ؟ ده لأن مخه بقى مدمن على الدوبامين الرخيص اللي بياخده من الشاشة. انتوا بتخلقوا جواهم حالة من القلق والتوتر وهم لسه في مقتبل العمر. نصيحة أخيرة لله، الأطفال أمانة، ومخهم ده أمانة أكبر. ابعدوا عنهم الشاشات دي بالليل، خلوهم يناموا في هدوء وضلمة. احكونهم حكاية، خلوهم يغمضوا عينيهم ويحلموا. بلاش تقتلوا ذكائهم وفطرتهم قبل ما تبدأ. ارحموا الصغيرين عشان يكبروا بعقول سليمة تقدر تشيلكم وتشيل البلد دي.